النهارده معانا الجزء الثاني من بابجي العرب. ومعرفش فريجو فين وكلها مستخبيين في كل حته. فريجو المره اللي فاتت كان عايز ينتقم مني وخلع دماغه، هنشوف هيعرف ولا لا. الاول على الجزء الثاني بالكلات وشوفوا مين اللي كسب، واكتبوا في الكومنتات تحت. ولك يا طارق ما خدتش طلقه. ولك يا طارق انا له موجود. موجود. الكلمة دي وراها حاجة. ابعد عن وجهي يا ابني. باراشوت يا بيه. باراشوت ماشي، خليك انت والباراشوت بتاعك. يا ابني لا لا حرام. لا اجري يا مجدي، اجري يا مجدي. مجدي يجري كالحصان. لا مجدي اجري يا مجدي. لا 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 لا. ان شاء الله تعالى لي تاني. انت فعلا نوبي ايه؟ نزلت. ابتعد عن وجهي. انا لم استطيع ان اخذ نفس يا بيه. باخد نفسي. شيل واضرب. اقسم بالله معلق الدراع ايه؟ انا بلعب بلاي ستيشن، الموبايل معلق. بجد مستني انت تلعب على البلاي ستيشن. بس فعلا الدراع علق. الدراع تاني. بس فعلا ده غش كده يعني. ده خسرتني عشان موبايلي معلق يعني. انت فين؟ انا مش موجود. الكلمة دي وراها حاجة. انت فين؟ مش الحمد لله خالص. اجري يا لهوي. اجري عشان اضربك بالشوتجن. اجري ماشي اجري. انا اجري. اخدها معاك. اقسم بالله اشتغل شيء. اقسم بالله. الطيارة. اشوف في الطيارة يا يحيى. ان شاء الله مش هتلاقيني. الحمد لله. شكرا ان انت تدعيني عشان انا ما اروحش الطيارة خالص. شكرا. مش ده كان قصدك؟ لا كان قصدي انك هتتفنش ومش هتقابلني عشان انا مش هتفنش. ماشي. اقسم بالله تعالى يا عم. دي مش طلعت سنايبر، دي طلعت شوت جن. وازاي من بعيد فنشتيت طلعت شوت جن يا نوب؟ بتقول ايه؟ من بعيد ازاي فنشتيت طلعت شوت جن؟ على فكرة ضربتك طلعت شجان، رحت مطلع السنايبر وضربك. ما بهزرش. لا انت كده ايه؟ انا الدراع ايه؟ الموبايل كان معلق.
هيد شوت وانبوت، يعني مش من غير، انت مش شايف انت بعيد، من غير سكوب. شوف بقى على اليوتيوب الفيديو كده هتلاقي حته. بتقول ايه؟ يا دي الكمبرة، انت رحت فين؟ رحت الحمام. ماشي، هستناك. لا اطلع وبان عليك الامان. انت فين الاول؟ انا في الحمام. ماشي. شفتني؟ انا طلعت في التلفزيون. شفتني كنت جايب بتصحك ولا عارف؟ منين؟ يبقى قابلني في اللوب يا بيه. هقابلك ان شاء الله. بص، انا مش هروح لك عند اللوبي، بس هتلاقيني جاي بالسرعة وضربك. لا لا لا. خلص عليك. الضربة الثانية هتخلص. اضرب شجار. الله، لا، الضربة الثالثة أوه. الحمد لله قتلتك بالشوت جن. كل الضربات دي هتنزل اثنين واحد. رحت فين؟ وينك يا ليح؟ يو. الأرض سخنة والحمد لله. ايه ده؟ هو بنطلون طويل للدرجة دي؟ فينك يا طايف؟ طيب في الحمام. ماشي، استناك. لا لسه. ماشي. طب وانت فين؟ مش عارف، دور كده عليا وراك عشان متهيألي ان انا شفتك. دور كده. على كلمة انا شايف، انا شفتك، انا مش، انا ما انا قالق. بقولك متهيألي شفتك. ارجع عند البيوت، متهيألي انا شفتك. طب انت فين؟ انا فوق كده المبنى. كبير ولا صغير؟ المبنى اللي قاعد بنشن عليك منه. شفتني؟ ما لسه هقول انا عارف كبير. اطلع. اقسم بالله النظارة وقعت. الحمد لله. مش هتقدر تشوفني تاني. وينك يا طاير؟ في الحمام. يعني عندي مغص. ماشي. انا شفت طلع. اطلع عشان مستنيك عند المغرب. ما انا شايف المغص عندي. الطاقة دي بتاعت سنايبر كده، مش عارف بتاع مين. شكله
ايه؟ وانا شكلي لسه ستة. لسه جمبورة زي ما انا عندك انت مشكلة. لا الباجي. من قريب يا بيه. لا بثلاث اسلحه، كنت بضربك بالاي كي اي والشوت جان والسنايبر. والحمد لله ضرب. واحد اتنين تلاتة رايح بيت. موبايلي 1%. ويبقى الفيديو خلص يا شباب، وما تنسوش اللايك والسبسكرايب، وبرضه قتلت عبد الله اخر واحد. وسلام. تعال لي انت. وكمان سلام. سلام سلام. سيبنا نوز. وسلام.